معطل بذكر الله والصلاة والسلام على رسول الله. خاوتي خياتي شكرا كاع راكم لاباس ومهنيين في ديالكم. اليوم جيت معكم بوصفة كم سيدنا رمضان راهو رايح، راهو على الابواب، رايح يرفد قشو ورايح علينا. ما حسينالوش هاد العام، ما نكذبوش، راح يجري ما شاء الله. يعني اللي صاموا كيما نقولوا الله يثبتوا ان شاء الله مع ربي سبحانه. ونقول لكم باللي انا في حلوه العيد اليوم. انا حنديركم درت بزاف حوايج اللي درت المخبز، درت تشارك، درت هادو كاع يديك درتهم في قناتي ديجا الاولى اليوتيوب. يسمى كي تحبوا حاجه تشارك مسكر والعرايش وكلش ما نعاودهمش، ما نعاودش ومقروطين ما نعاودوش، نعاود حاجه جديده. اليوم جيتكم كيما يقولوا مخبز بريستيج، مخبز جديد. المخبز انا حلوتي كاع درتها باللوز، وهذا حبيت نديرو بنوة كوكو. المخبز جديد بنوة كوكو، اللي يحب نوة كوكو نعطولو وصفات. هنا كيما راكم تشوفوا معايا نوة الكوكو تاعي ماشي هذاك الحرش، هذاك المليح. انا عندي هنايا لو بول هذا، انتي سيدتي البول اللي ساعدتي. هنا باش نجي ندير معكم بسم الله، نديروا الكيلات قبل تاع نوة كوكو. وخلي بالكم المخبز يتكل عنده القيس تاعو او المعيار تاعو. هكذا كيلي 3 كيلات بسم الله. هذه كيله الاولى، نزيد الكيله الثانيه، سي با بومبي مي صافا، منديرلهمش بومبي. زوج الله يبارك، 3. نكمل الباطي تاعي المحلول. انا عندي بزاف نوع كوكو، ما عنديش واش ندير فيه. ايبا جبت هاد لاصيت نديرو به، اللي عطاتها لي اختي تاع لاصيت. هنا نديرو فيه 3 كيلات تاع نوى كوكو مع كيلة تاع السكر. نعطيكم المقادير هكذا باش ما نغلطكمش. 3 كيلات تاع نوى كوكو، كيلة الا ربع كيلة غير دوا، تنحي له دوا تاع السكر. ديري مبشور ليمون، ديري حبه تاع سيترون، لو زاز دو سيترون تاني. ديري فيها مغرف تاع فرينه، وفيها 2 حبات، نقول لكم 2 حبات بيض، نقول لكم 3 حبات بيض. دوك نشوفوا كيفاش يجينا البيض. دوك نشوفوا هنا نديرو البيض اونتي، ما نديروش غير الجون. 3 كيلات الله يبارك، فوالا، مع كيله تاع السكر. الكيله تاع السكر كوم داب نحو لو دوا، ما نعمروش لو فيغ تاعنا، هذه معروفه منها. لو دوا توجور نقصوه. هنا نزيد شويه، فوالا، لو دوا نقصو هكذا، فوالا هكذا. شفتوا لي بول تاعي تاع نواه كوكو عمرتهم حتى لهنا. السكر توجور تنحولو دوا. هنا تخلطوهم هكذا كيما راكم تشوفوا بسم الله. ندخلو نواه كوكو ما يكونش حرش. الا شفتي نواه كوكو تاعك هذاك الحرش، هذاك اللي يجي شويه ايبي، تقدري تجوزيه في الغوبو، تجوزيه غير شويه في الغوبو تاعك. انا تاعي لا شريت هذاك النوع الشباب. فوالا هنا ندخل نمزج مليح السكر مع نواه كوكو. كما تعرفون نواه كوكو تمتم يدخل فيها السكر بسم الله. هنا نحكم سيترون تاعي، نبشر لو سيترون تاعي ومن بعد ندير الزاز. وعلى بالكم النواه كوكو لازم لكم لو زاز دو سيترون، يحب السيترون.
غير طيح. فوالا هنا دوك نديرها. شوفوا البشور درت لكم حبيبه هكا باش تعرفوا، باسكو هكذا باش تعرفوا لا روسيت كيفاش دايره. هنا نحكم السيترون تاعي نحلها على زوج. هنا نحل الحبه اللي بشرت منها نعصرها. قلت لكم نسحقوا لوزاز والماء. فوالا بسم الله. راح يجيكم واحد المخبز هكذا نفتدي ونقول انايا، باسكو كاين ناس بزاف يستعملوا الكاوكاو، وكاين ناس بزاف ما يديروش، باسكو على حسب كل واحد على حسب مقدوره، وكل واحد على حسب المعيشه تاعو. ما نبليجيوش واحد يدير كيما حنايا ولا ياكل كيما حنايا. هنا على بها درت لكم المخبز هذا جديد بنوات كوكو، باش هكذا نسهل للناس اللي حبت تاكل المخبز يكون عندها نوات كوكو يجيها شويه سهل. احنا في فرنسا ما عندناش اللي يجينا سي، احنا عندنا اللي يجينا، يجونا الناس، يجونا الحباب، يجونا الفاميليات، يجونا بزاف ناس هكذا، باش ولادكم يعرفوا بلي العيد كيفاش يجوز. على فيها يجون الناس يفطروا ويجوا هكذا. نخلط نمزج مليح هذاك السيترون مع نوات كوكو، يدخل مليح مع البشور، باش ومن بعد ندير لا كويير تاع لا فارين اللي قلت لكم ديروا اون كويير دو فارين باش يلم هذاك نوات كوكو هذاك، يلموا لا فارين هي اللي راح توبسيرفي سمحوا لي نوات كوكو، تشدوا يعني تشد المقام تاعو. هنا واحده الريحه ما شاء الله. هنا دوقاتيك نحكم اون كويير تاع لا فارين، هايليك بسم الله. هايليك لا كويير تجي شويه بومبي هكذا، وطمي اون كويير با بلوس. فوالا اون كويير تاع لافور. نزيد نخلطها ونحكم هنا البيض. قلت لكم البيض حنا ما نديروش غير لو جون، نديرو البلون مع الجون. بسم الله. هي تجي 3 حبات العليم والله، سا ديبون نوات كوكو لا يرفدوا كاع ايديك. هكذا فوالا. نزيد حبيبه دوزيام. فوالا دوزيام حبيبه، دخليه بيان. نوريلكم هكذا باش تشوفوا. تلحقي دي فوا حتى ل4 حبات. كي تلحقي ل4 حبات سيباري لو جون مع البلون، ديري غير لو جون وتشوفي باش ما تجيكش جورورو. على بها لازم تكوني قوام تاع البيض لازم تشدي فيه القوام تاع البيض. فوالا انا دخل هكذا. شوفي هكا تشوفيها مازالو. هنا الحبه الثالثه نديرها غير بشويه. هنا حبه الثالثه troisième. نسيباري لو بلون افيك لو جون بسم الله بوغ افوار الى شد لي ولا لا. فوالا ندير هنايا لو بلون نديرو هنا الى شربت. فوالا نزيد لو جون بسم
له ونشوف. زيد شويه البلون، سا ديبون البيض اذا كان كبير ولا صغير. اليوم راني نشرح بيان دابيتود غير نجري. هكذا نزيد شويه في البلون فوالا ونشوف. قد ما تخدميه قد ما يجي على يدك، قد ما تشوفي بلي راهو يتلم على حساب اليد تاعك انت، تحسي بلي السكر وكلش يدخل. هذا هنا نحكم إنبول ونشوف. شوفي هنا لابول تاعي، شوفي هنا ما نزيد لهاش، انا نقول ما نزيدش العليم والله باش يشد لي ما يتهليش. استناو وحده الريحه ما شاء الله. القارص مع نواه كوكو يدير ضربه، يدير ضربه. نزيد شويه اونكاو. هذا حطيت كاع بسم الله صافي درت 3 حبات فوالا هكذا باش ما نشكككمش في 3 حبيبات. فوالا 3 حبيبات بيض. بصح قلت لكم من الثالثه توجور روحوا لها تدريجيا، روحوا بالعقل، سا ديبون على نواه كوكو. هنا كيما راكم تشوفوا لميتو. هنا نروح نغسل يديداتي، نفرز لكم ونعاود نولي لخياتي. هنا كيما راكم تشوفوا معايا تمتم غير فرست لو بلان دو طرافاي تاعي، جيت نخدم هنا باش يشد لكم المخبز تاعكم. هنا كل واحد وباش ديريه سازغ باش تخدميه تقطعيه وتخدميه يتحل لك في الكوشه. باش نجو صريحين ويجيك شباب ويجيك الاخر لو مول سيليكون، مول لي مول سيليكون كل وحده واش عندها لا كاليتي، واش عندها سيتادير لو مول. وحده عندها قلب، وحده عندها مدور، وحده انا عندي هذا شغل جاني كوكياج شغل، عندي هاد لو مول حبيت ندير بيه باسكو موالفه ندير بهذا. هنا واش دير باش تجيك الحبه واقفه ويجيك شباب وما يتحلكش في الكوشه. نحكم هنا بلا ميزان بلا والو، تحكمي لا ميزان لا والو. شوفي ديري انبول وطابيي وتجيك الحبه. استنى نحي هذا باسكو سمحولي هنا باش تخزروا مليح. فوالا باش نخلي لكم تخزروا مليح كيفاش راني ندير. هنا تحت ما قلت لكم انبول. انا عندي غير هدايا استاذ شويه يتعبني في الطياب، فهمتوا شويه نتعب في الطياب مي معليش سي با غاف باسكو عندي غير هذا المول هذا واحد برك. على بالكم بلي نواه كوكو تمتم يطيب في الفوق، تمتم يتشعل ويطيب. سما نار شويه ماشي شاعله 160 بزاف. ندير معكم الاول هذا كاع تشوفوني كيفاش نديرو كي نخرجوا من الفوق تاني باش تشوفوني، وكي نلحقوا الحاجه ليطاب دوزيام. ايطاب دوزيام ان شاء الله تكونوا معايا باش تشوفوا كيفاش نديرو لو دوزيام ايطاب باش يجي المخبز تاعنا شباب.
فوالا هكذا راكم تشوفوا. هاوليك درتو هكذا. هنا ندخلوا الفوق. قلت لكم 160. ما لازمش تخلوا الفوق تاعكم يكون سخون، خلوه يمشي بالعقل، فهمتوا؟ باش ما يحرق لكمش، باسكو نواه كوكو تم تشربوا النار. ونعاود الخياتي. هنا كيما راكم تشوفوا خرج نواه كوكو تاعي، شطح شويه على باغي بورطابل راهم. هنا كيما راكم تشوفوا هاي لي كلافون، ها هي غير تشوفوه بدا يحمر لنا صاي، شد لا فورم تاعو، الريحه ما شاء الله. شوفوا قلت لكم اللي يكون عندكم الطابع اللي تكون عندكم لا سيليكون اللي يكون عندكم ديروا نوعيه الشكل، من في الكور يجي جبال، من في الهليلات يجوا جبال، من في هذا. انا جاتني شغل شغل جاتني هذا، نسيت كيفاش سميتو قبيله. الله تموني هي انا الهضره راحت صاي هكذا. وتقعدوا طيبوا نطيب انا واش يخرج لي كونتيتي، واش تخرج لي بالك يخرجوا لي ماشي بزاف، بالك يخرجوا لي بزاف، العالم والله حصل. انا وريت لكم برك المخبز كيفاش ديروه من بنوات كوكو يندار، ومن بعد نعاود نولي كيفاش نديرو كيفاش نشبحوه في لا ديرنيير كايتك نطيب ونولي لكم. هنا كيما راكم تشوفوا انا نطيب ونخرج. هاهم هنا راح ندير هنا كيما تحبوا. شوفوا هاوليك هنا كيما تحبوا ديروا لهم لو شوكولا البيضه، الشوكولا البلون، حبيتو ديروها بالشوكولا ديروها في البامارين وخدموها وديروا من فوقها عقاشه ولا جو سي با. حبيتو تخدموها كيما انا راح نخدمها بالكلاصاج سكر غلاسي. هاو حطيت السكر غلاسي هنايا. انا انا البسمه تاعي نديرها بالحليب. نديروا الحليب نخلطو ونحلو هنايا بالعقل. وكل واحد كيفاش يدير الطريقه. انا ديفا نديرها بالبيض الابيض، ديفا نديرها بالسيرو، كل ساعه كيفاش نديرها. بصح انا لقيت تاع الحليب هذه تري فور وثاني تاكليها هايله بنينه، فضلت وليت ندير تاع الحليب. هذيك نزيد لها السكر. عندي هنايا لا كولور اللي تحبوا نتوما. كوم انا درت العرايش بالغوز راح ندير لو جون ونشوف واش يعطيني بسم الله. فوالا ندير المخبز تاعي جون ونشوف واش يعطيني. نزيد لها هنا نزيد لها شيشه كرز كيما على بالكم. بلي لازم السيترون باش تبريي لا كولور هذيك شعلتو. فوالا باش نشوف الا نزيد لها في الجون ولا لا. شغل نديرها كيما الشوكولا البيضاء. فوالا واش انا درتها بالطليه، نتوما اللي ما عندوش طليه ما يكفيهش الحال ولا تقدري ديريها بالشوكولا البيضاء. هنا نزيد لها السكر ونزيد شويه ونفونسيها شويه في الجون. حبيت شويه نفونسيها في الجون.
حبيت نديرها تشبه البنان. نزيد شويه، انا شابه لا كولور مي انا حبيت نزيدها شويه. فوالا سي بون نغوتو سي بون. ندير شويه، خصها شويه السكر باش هنا نبدا نطلي. انا طون على بالكم بلي واسمو نوا د كوكو بزاف راهي ستادير تشدوه في يدكم غير بالعقل. نزيد لها شويه قارص باش نحلها شويه قارص. انا شوفوا هاي تهبط شوفها. ندير لكم السله، ندير حبيبه سي حبيبه ونشوف كاسك سادون. بسم الله شوفوا فيا وي انا فيا نسيح حبيبه نحط 9 نحي هذا دابا. ايه جرحني هذا شتي والله ما شدو، عملت لي حاجه تاع جرحني هذايا شتي. ندير بصمه كي تخدموه بهذا تحلكم تري بيان. شوفوا هنايا تحكموا هذيك الحبيبه، شوفوا غير باش وتشدوها غير بالعقل. على بالكم بلي لا كولور تتغلب عليكم دي فوا. انا مانيش حابه نخليها تتغلب عليكم باش ما تتكسر لكمش الحبيبه هكذا وتمشوا بهذيك لي كوان. شوفوا تحكموها ميم في يدكم هكا كي تشوفوا راح يهبط هبطوه في الفصمو تاعو. تحكميه هكا ها شوفي وتحطي الحبيبه تاعك. هنايا دوقاتيك انا واش خممت، ما حبيتش ندير لها عقاشه، حبيت ندير لها فيرميسيل. ولا دوك نشوفوش عندي الحقيقه مازال ما شفتوش عندي نروح نشوفوش عندي باسكو حبيبتي درت لي كاع الدوزان داتهم لي صافي. دوك نشوفوش نحط لها لا نخليها هكا ندير لها حوايج حاجات هكذا خفيفات ونعاود نولي لكم. هنا لقيت الفيرميسيل. شوفوا لقيت الفيرميسيل كيما قلت لكم درت انا العرايش بالاخر. لقيت الفيرميسيل فيهم لي كولور، فيهم الجون الاخر حبيت ندير غير في الميليو ونشوف شويه. شوفوا معايا، شوفوا حبيت ندير هكذا الحبيبه هاهي هكذا. نزيد دوزيام باسكو انا لقيت لهم فاش نديرهم. بسم الله نغطس نجبد راكم تجبدوه غير بشويه هكذا توجور الخور رواحو باش تحكم بلاصتها. تحطيها هكذا بسم الله. كي تشوفوا نقول لكم ونعاود لكم كي تشوفوا واسمها الطليه تاعكم يبست لكم تحلوها غير بالقارص، غير بالقارص بالسيترون تحلوها غير بشويه. فوالا نزيد حبيبه معاكم، راني غير نزيد حبيبه معاكم، نزيد حبيبه معاكم حتى نكملوه حتى نكملوه باذن الله. دخلت
نحي شويه الكولر هنايا نحكم حبيبه. تكون عندكم طريش نافيتكم شويه مشمخه باش تقدروا تمسحوا واسمو. هنا ندير شغل كيما المشوك باش كيتحطوه في لوز ايفيلي لازم تمسحوه، لازم ديروه بالبانسو، تجوزوه بالبانسو باش ما يوسخلكمش هذيك هكا. الباسينه تاعكم توجور ديروا لها هكا باش تمتم تترفد. شوفوا تمتم يترفد هكا. اوب خليه يسير وين ما تعمرش يتعمر. تحكمي الفيرميسيل قلت لكم من بعد يولي اختياركم. الديكور تولي اختيارك انت سيدتي واش راكي حابه. انا شوفوا هاوليك نوريلكم هنا كي نكملوا نعاود الخياطي. هنا كيما راكم تشوفوا المخبز تاعي تاع نواه كوكو هاوليك درت له الطليه باش قلت لكم انا درتو في الجون. الطليه تاعي راهي في الجون هايليك. وانايا كي قعدت لي الطليه تاع المخبز تاع العرايش قلت لكم غوز درتو هكذا كيما تحبوا. الطليه تولي لكم ديكور يولي لكم. نقول لكم هذا درتو تحبوا تدوه هنوات، تحبوا طهارات، تحبوا انيفرسير، تحبوا كيما تحبوا يجيكم ساهل. نواه كوكو نشونجيو شويه. الناس اللي يستعملوا بزاف الكاوكاو ولا يبدلوا لنواه كوكو والبنه هايل هايل هايل. نقول لكم خوتي خياتي لاكي وابوني وبارطاجيو. صاب في يجيب لكم غير جديد. باي باي.